مرة يعني إنه فيها تعمل كل شيء بحياتها. نص حياتي هي الامرأة، يعني هي أم، هي أخت، هي خالة، هي عمة، هي صديقة. قد مرت أمي في حلمي مثل النجم، ضميني يا أختي ضمي ضمي ضمي، في قلبي لو غابت أمي دف الأم، ضميني ضميني يا أختي ضميني. هي امرأة بكل معنى الكلمة. مرت أمي في حلمي مثل النجم. ماني زعلانة، لا يعني عادي، إنه لا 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 والله ما رح أبكي، يعني إنه بالنهاية هن الخسرانين، أنا ماني خسرانة، بس اشتقت لهم. لما بشوف إني في نساء شرقيات بالمسرح، هالشي بيخليني افتخر انه نحن كمان عنا مواهب وكمان نقدر نطلع على التلفزيون. يلا باي. انا اللي على صغير وحده مثلك مجنونه وغبيه. يزيد الحب. بتمنى لك الخير، كل عام وانت بخير. وامرأة قادرة تصنع أي شيء هي بدها إياه، وامرأة حاطة هدف قدامها وبدها توصله. أنا ما أنا ما أنا بنتي أنا ما أنا بنتي وبنتي وبنتي. حابب اسمع رايكم بحريه المراه، كيف بنفهم حريه المراه؟ انا كامراه، انا كامراه من لما كنت صغيره رغم كل المجتمع يعني في استثناء نحن لمجتمعنا يعني بجوز اعطانا خطوه لقدام شوي. بحس حالي انا بكل مراحل حياتي كنت حره. مين عم ينقر على الشباك؟ اصلا هون ما في حدا ينقر على الشباك. اكيد ما في غير مطر، ثلج، وحشه بهالبلاد. تعبنا. انا بحس حالي كنت حره بسوريا اكثر من هون. يعني في قضيه، انا في مشروع عم بشتغله، هون ما حاسه حالي انا في مشروع عم بشتغله. المرأة حريتها كل شيء بتعمل، كل شيء هي بتحبه. شوي بمزح. لا لا لا، ما المهم امزحي قد ما بدك، هون بنيجي نحن مشان ناخذ حريتنا، هون بنيجي مشان نعبر عن حالنا، هون بنيجي مشان نمثل، هون نحن كل واحد فينا رب المكان. تحط الحجاب ولا لا، هي لبسها، هي طريقة معاملتها بأي شيء بخصها. إني بمثل، بحب كثير التمثيل، وإني شيل الحجاب. هون عم بطلع صوت. الحرية الاختيار، مثلا بالشغل اللي بدي اشتغله، بالشيء اللي بدي اعمله، إلي حرية الاختيار. بدك شي تشربي؟ لا بعد الأكل. ما يكون غلط، بس إنه بدك تعمله وتعرف إنه مو غلط وما حدا يجبرك عليه. بالنسبة. والله كل يوم عم ندعي. ما بعرف. ما في اطار للحرية، في مسؤولية بس. يعني الحرية هي مرتبطة ارتباط مباشر جدا بالمسؤولية وبقرارات الشخص عن نفسه بما يخص نفسه. أنا ما بتوقع إنه الرجل في له حرية معينة والمرأة في لها حرية معينة، لأنه مثل ما أنا إلي عقل وقلب ومشاعر وأحاسيس وأقدر آخذ قراراتي، كمان الرجل نفس الشيء يعني. أشتاق المرأة وأحن ألقاها وأقبلها أمي كم أهواها. إنه أنا حرة باختيار مجال دراستي مثلا، شو بدي يصير بالمستقبل، وين بدي أروح، وين بدي أجي. هي هي حريتي. يلا مين جاهز؟ ضد حقوق المرأة. بدي اطلع على اوروبا بلكي بيحترمونا بالسجن شوي، بيكونوا class، يعطونا واتساب و make up. الحياة بدون make up صعبة والله صعبة. يا شيف يا مدير السجن، تتذكر انه نحن بنات عالم الناس وما بنرضى نطلع جعافر حتى لو بين اربع حيطان. لازم شوف شوف خلص من عندي الحمراء، الحمراء نص تمي والنص الثاني تاركته فاضي، بصير هيك؟ كله طلع طلع هلا هلا.